أنور الزرفي للأفلام القصيرة والإنتاج الفني. لك هذا ودانا رسالة ياسر شلون ولك هذا لغوي وراح يجيني كاتب رسالة، راح اجيك ياسر جون ايطالي. شو سويت؟ تطلع لك اللي ما هو انور، ما هو، دير بالك تغلط لان هذا لغوي، صاحبه لغوي. ليش ما زعله؟ ما اريد ازعله، بس اقول لك ما هو، فهمت؟ انور شني؟ ما هو. دير بالك تغلط حباب، قول والله مرتين. والله. انور ما هو. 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 يلا ندق الباب، يلا قوم قوم، دير بالك تغلط. عدول شلون؟ زين. وين انور؟ ما هو. هاي ايش بيك عدول جاي راوي البزوني؟ عشان شنو انور بيطري؟ لا ما أدري، هو وين؟ هو ما قال لي، بس خلنا نروح اساله واجي. تهي بهي، انور هنا ويقول له، قل له ما هو. لا هاي. علم الصعيب، احتاج تغطية نار، علم الصعيب. انور اجى. ايه. قال لي وين انور؟ قلت له ما هو. عافية. قال لي وين راح؟ قلت له بس خلنا نروح اساله واجي. ها؟ ولك شلعت قلبي. This is Sparta!